عليكم خوتي، كي دايرين خوتي؟ بخير، مزيان، لاباس عليكم؟ اليوم كما كنقول لكم معنا قصة ديال دليل السجين اللي كتبدا من طوطوديس، اللي هي واحد القصة واقعية اللي اليوم بغيت نوضح لكم كل شيء. كتبدا من واحد الجريمة اللي هي كنا مع واحد العائلة دابزنا كذلك، ومثال على الحلقة الاولى اللي لحتكم ديال بوعرفه، صور داك الشيء تلاح في الفيسبوك، طالب امر موكل الملك يحضروا داك الناس اللي دابزنا معاهم، اللي كنا حنا باينين في الفيديو وهما. حنا نرجعوا ب les détails، نرجعوا كي داروا وقعت هذه الجريمة. هذه الجريمة كانت عندنا واحد القهوة الشيشه، حنا كنصارحوا خوتنا، حنا ماشي كنكذبوا ولا كنقولوا شي حاجة اللي غير من عقلنا ولا كنبين لكم شي حاجة ما كايناش، خايبة زوينة غنوضحوها لخوتنا ال fans ديالنا اللي كيبغيونا. الخوادري ديالي كان تيعس واحد السويقه، تغنوا مع واحد السيد اللي عنده عائلة تا هو كبيرة، وتا حنا عائلة ما نقولكش راه طوطوديس كلشي كيعرفو. حنا كنا جالسين في الحومه، هبط عندي ولد خالي بالموتور، جا عندي بواحد الديطي قال لي فتاح راه خوك راه كيدابز. قلت له معامن؟ قال لي مع داك العائلة فلان بالفلان. صافي تجمعنا بالطوموبيل، طلعنا لتما كدا، لقيت بقات المشايره الضرب كدا، هادي اللي تقاس تقاس واللي تضرب تضرب. الناس مشاو عند البوليس وتغنوا معاهم وطالبوا بحقهم. هبطنا للحومه، تجمعوا خوتي تما كدا، راك عارف attention بالله يهبطوا عندنا تا هما هاجمين. من بعد تبلغنا واحد الناس بالتليفون بالله هما راه داوهم البوليس، ما قبضوا l'essence بغاو يحرقوا راسهم، كيفاش حنا مضروبين وكذا وديو لنا حقنا، واعتقلوهم البوليس. من بعد ما اعتقلوهم البوليس هبطوهم العين قادوس، داك الساعة عين قادوس مازال ما راه، هبطوهم العين قادوس، ضربوا المداولات الاولى، المداوله الثانية. حنا كنا في ال civil، كانت عندنا واحد المقهى ديال الشيشة، المقهى ديال الشيشة راك عارف كيتجمع فيها بنات ودراري، مقابله انا والاخ ديالي. حنا هادشي راه كنقولوه من القلب، راه ما نقدش نكذب عليكم ولا نقول لكم شي حاجة اللي كدل خايبة على المخزن ولا انا كانت عندي قهوة مقابله، دابزنا مع داك الناس، راه كما قلنا لك اعتقلوهم، ضربوا المداوله الاولى، المداوله الثانية، طلبوا بلا grève، داروا اضراب على الطعام، اضراب على الطعام، ما بقى لا ياكلوا حتى شي حاجة، وداروا شكاية لوكيل الملك بالله خص هاد الناس يحضروا. انا هذاك النهار اللي شوف المخزن ايجي عندنا كنا في القهوة، جات عندنا رجال الشرطة، دخلوا علينا، طرقوا علينا الباب، دخلوا ما داو حتى شي واحد، وقع شي مشاكل اللي هي كبيرة. وقعنا حنا في محاولة الفرار، هربنا. كيجي النهار اللي انا تعتقل فيه، كنت انا والاخ ديالي، واحد البنت اللي ما نقدش نسميها، كنت هبطت لعند ولد خالي الحلوي فاق، المنطقة اللي كنعيشوا فيه فينا والحومة اللي عايش فيها انا، تغنيت معاه، جلست تماك، بنادم جالس حدايا وانا وكذا، وانا en recherche، حيت راهم متبلغين بيا بلا 7 الشكايات. الشكاية الأولى السرقة والضرب والجرح بالسلاح، الشكاية الثانية السرقة والضرب والجرح بالسلاح، الشكاية التالية هي هذه اللي كتثبت مع هاد الناس وقعنا بهم المشكل، والحمل السلاح بدون مبرر. بين قريفة وهما وطالبوا كذا. هذاك النهار ال parking من هبط تغنيت مع ولد خالي، وخالي جلست انا في ال parking جالس هكا سكران، ما عرفت شي حاجة ما عاقل. واحد الساعة تنشوف المخزن جاي تيسبق، نط بقيت كنسبق مع راك خوك مكاوي، كنت مهلوي بزاف، كعارف la dose بنادم راك عارف كتعرفو كي en recherche مفتون. هربت الطرق الطرق بالوت، ما تبقاو تابعيني تابعيني، خوك سخف نكح، قبضت لاحيت طبزو فيا طن طن طن، طلعت صافي طلعوني l'APJ، ضربوا لي تحقيق الهوية، وبقاو عندي بزاف ديال البلانات، وهذوك البلانات اللي مازال ما اكدتهم عليهم، راك عارف كاين اللي تغنيت معاه حطيت السرقة، كاين اللي غير وقع سوء تفاهم، راك عارف بنادم دابا ما يهضر معاه يمشي يحط لك السرقة، يقول له هكا يمشي يدير اي حاجة، راك عارف حنا في المغرب كلشي عارف. من بعد تعتقلت، تقدمت لعند ماشي وكيل الملك، عند وكيل العام، وطالبت بواحد الضحية اللي تجي لعندي وكان داير التبريه، جاو عندي عند رجال الشرطة الولاية وداروا لي المواجهة. وواحد اللحظة هزوني ردوني بوحدي، قبضوا الضحية ضربوها طران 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 طران، كيفاش تا داير التبرئه وحاط عليه براك عليه في وجهه. قدموني عند وكيل العام، دار لي التمديد، رجعني l'APJ، لحقوا معاه في هذا المحضر ولحقوا معايا طرحوني. صافي كيقول لي الاعتقال، كندوز عند قاضي التحقيق في الجيو لتحت، تلاقيت واحد الدري اللي ولد المسيرة مسكين، عاد كان خارج من 20 عام ولا قتل مقدم داك الساعات. لقيته في الجيو كدا، قال لي انا عاد خارج من البطانة. قلت له كيفاش كيوقع لك؟ قال لي وقع لي كدا مع واحد المقدم ديما جايبهم الوالد كيضربوني بالمانغويات كدا وهادي. قافية مسكين، كتشوف بنادم ضارب كونديل كتابت عليه، ماشي كتابت، هو تيكتبها على راسو. فرق ما بين بنادم تيمشي يضرب الحبس كيمشي يسرق. ولا حنا سرقنا، ما نكذبوش على الله. كنمشي للحبس كيدخل عندي بنادم، شنو تيقول لي؟ شوف راه مكتابه عليك، راه مكتوبة لك هنا. ربي لا فرق ما بين الحاجة اللي كتكتبها على راسك، فرق ما بين الحاجة اللي كتكتب عليك. حنا من المخيرون ماشي من المسيرون. صافي بقى فيا داك الانسان كدا وهادي مسكين، قلت له الله يفاجئها عليك، اعتقلونا دخلوني للبركايز. السلام عليكم. كما قلت لكم كتدخل la griffe، حيد حوايجك، زبط هبط، ديما راك عارف، زبط هبط، درا في اي واحد. قلبونا رقم الاعتقال، هز اللوحة عبد الفتاح فائز كما قلت لك، 621 كما قلت لك. رقم الاعتقال الاول هو اللي انقى، ديما نقدمو لكم. قلبونا حوايجنا كدا، هادي حيد السيور، حيد كدا، هادي la faille، كيفايوك باش ما يقدش يدخلوا الممنوعات للمؤسسه. دخلنا كدا، هادي تفكتي داك الساعات الامان يا ربي. لا سمحوا لي خوتي، هذيك الساعات هبطت لعين قادوس، اعتقال ديال عين قادوس، هبطوني لعين قادوس. هذيك الساعات تم الترحيل ديال عين قادوس باش ايريب البوركايز. دخلوني، ما دخلونيش ال quartier، دخلونيش لا quartier فرونسيس، لا quartier عرب، لا حي الجديد، لا التوبة. قبضوني دخلوني لحي النساء، حيت حي النساء تم تحويله لبوركايز، ما بقاش حي النساء تماك. دخلونا، كندخل كنلقى واحد الانسان اللي هو راه خونا حموده الليبي، ياسين السونيما، كنلقى جاء حميد المجنون، تامي بوخرطه. تماك اول مرة نعرف بالله السي عادل والحمام موشي، السي هشام، اول مرة، حيت راه هضرنا على السي عادل والحمام موشي وهشام خوتنا تا هما، الله يفاجئ عليهم، ما تخممش. دخلت لتماك قلت لهم انا شنو دخليني هنايا؟ قال لك انت عندك عداوة مع ولاد عداي، او انت عندك عداوة مع واحد الناس، بينكم وبينكم شكايات، ما قداش الله دخلوني. وهداك تماك تيتبدا التصنيف. دخلت لذاك ال quartier، قالوا لي شوف انا هنايا ما كنعرفوا لا حشيش لا تا شي لعبه، تكالما معانا، جلس، كول وشرب، حقره والو، اي حاجة حنا معاك، كنتعاملوا معاك. صافي تينا منكم، ياك دخلتوني لهنا مرحبا. كندخل لل chambre ديك الساعات، هذاك حي النساء اللي حيدهم تما كان معتقلين واحد ثلاثة د البوليس تماك، كنقبضوهم على شي تزوير د الوراق ديال عوازه كيصيفطوهم على برا. دخلت لتماك جلس، السلام عليكم خوتي كدا، مدقداق داك stress ديال الشراب، غير ناعس، ربي اللي علم بيا، هابط جنايات، انا غلط في واحد الحوايج وكتبت علينا كما كتبناها على راسنا وما نبغيوش داكشي يوقع. دخلت جلست، تامي بوخرطة مدوز معايا، لقيت واحد سعد ربيحو اللي با كان عالم في القرويين، كان عادل، كان مقبض معايا. جلست مشيت طلقت بلاصتي مع مدقداق، ربي اللي علم بيا. تكيت هذاك الليلة بقيت تنحلم شي حلامي ماشي هو، تيجيني في المنام زكريا حرير الله يرحمه اللي مات في البرارك بالعافية، طريق فواز. قسما بالله خوتي راكم مدوزين معنا وكتعرفوا هاد الناس هادو، اللي ما كيعرفوهمش راه دابا يوصلهم ال message. انا ناعس ويجيني في الحلم ديالي، نضت مع شي 4 الصباح، واحد البوليسي كان تيدير صلاة قيام الليل. نضت بالليل انا طافج، راك عارف مع الحلمة مخلوع، لقيتو كيدير قيام الليل. نضت وديت راسي تسنجيت، قسما بالله ربي راه شاهد علينا، ديما تنقول لكم راه هذاك الشيء راه كنقولو انا من القلب. تنجيت توديت كذا، هادي زدت هذا، بقيت تندير مازال ما ودنت الفجر. ساليت سالا، هو قال لي راه شدتني البكيه. قلت له علاش الشاب؟ يعني شتك دخلتي ماك، شنو وقع لك؟ انت كتصلي معايا؟ قلت له شنو راه باغي ناوي نصلي معاكم. نضت في الصباح ما راه قاري شوية ديال القران، niveau quatrième. نضت في الصباح معاهم، ناضوا يصليو كلهم الفجر. نضت وقفت معاهم، كيفاش هذا عاد جاي يصلي كذا وهادي. نضت 40 يوم متابعه ديال صلاة الفجر، قرايه ديال القران مور المغرب ومور العشاء ومور الفجر، مع الفقيه اللي تما كنقرا معاهم، كنقرا كنصلي الفجر الظهر بالظهر، وليت كنقيم الصلاة بهم، وليت كنصلي بهم، امور ماشية مزيانه. جات النهار ديال عرفه، كيدخلوا لنا واحد الفقيه من الشؤون الاجتماعي، دخل عندنا قال لكم خصكم تصوموا الليلة ديال عرفه. قلت له مرحبا استاذ، راك عارف حنا رمضان بحرام متكافئين معاه، حنا كاع في ديك الساعة حباسه، كلشي داخل على القالب كذا هادي. قلت له مرحبا. قلنا 100 تسالي النهار هذيك الليلة ديال عرفه، 100 تبقى تصلي وتبقى تقول الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله، ال quartier كامل. صافي هكا صلينا كذا هادي، داك النهار صمنا بخير، كلشي صايم، اللهم لك الحمد. وليت كندمج كانسان، كنعرف من راسي مع واحد الناس اللي كنت انا كنعيش مع واحد الطبقة. فريه كادحه بحالي. قال لي هزوني وحطوني مع واحد الناس كنصلي، قال لي شوف راسك هادو شوف هادو، اختار. نرجعوا بالله حنا راه من المخيرون، بغيتي تمشي هنا مرحبا، بغيتي تمشي هنا مرحبا، انت اللي كتعزل ما كتكتبش عليك. وليت بخير. تدوز يومين كدا دي كنخرج للزيارة عند والديا كنشوفهم كندخل حوايجي، كيقولوا لنا الحبس ايتهز ديال عين قادوس. او هايلي واش الحبس؟ تيجيو الموظفة بالليل، السي هشام كدا واش الحبس راه يتهز؟ تيقول لك راه قريب بقات شي 10 ايام كدا، وجدوا حوايجكم، اللي عنده شي سبرديله تيصيفطهم لل civil، يحيد عليكم داك الممنوعات اللي ما يتقبلوش، حيت الحبس غيدخل à zéro ديال بوركايز ايتهز يمشي لراس الماء، وديال عين قادوس يطلع لبوركايز. واحد النهار عاوتاني جاتني الزيارة، تميت خارج للزيارة لقيت الدراري اللي كيتهزوا. انا دازت واحد 3 ايام دخلت لل chambre، كيلتحق بيا خويا حكيم، كان جابو على واحد ال motif. تيجي وعيط عبد الفتاح فائز، هز حوايجك، لجنة ال transfert طالع البركايز. مصيبة خويا عاد جايبين، انا مهزوز كدا، راك عارف صاحبي باغي نحيدو عن قادوس في خطره. دخلت جمعت حوايجي كدا ديال الطان، سلمت على خويا، بنت نتعاود معاه بالليل كي داير انا تماك، لا بقى كي شي 3 ايام حتى انت ويطلعوك صافي شي حاجة مرحبا. فرقت معاه التواشي ديالي كدا، هاك انت هاك انت هاك انت. في الصباح جا يجيو يعيطوني، كيخرجونا كيدوزو كلشي اللي مشبوه في عين قادوس مع عين قادوس كانوا في الممنوعات. اجي انت تقيه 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 تقيه، اجي انت يا طفايه اللي كان عنده شي حاجة القتلة وكيطلع بالكاشو. تماك السي عادل ايولي في مصلحة الامن والانضباط، هو وحمام موشي وجعفر اللي ايقوموا بواحد الدور اللي ايزمتو الحبس، اللي الحبس ايولي discipliné ديالك. بحال مثلا نقول له بحال واحد الدار كان فيها تخرويض وهادي، بردلو البرطمه وبداو كيدخلوا بنادم، دينا قلبونا تزينا transfert في ال car، زدنا العوينة المشرع، وصلنا لبوركايز، دخلنا الموظفة جايبينهم من مكناس، اللي موطيطه، اللي من العرجات، اللي من كازا، كلشي. قال لك هذو الموظف البراينين وما كيجيبوه من الحبس من هنا ومن الحبس من هنا ومن الحبس من هنا، تيقول لك هذو موظفة برانيين كذا وهذا. اوقف تقون، حيد العصير، حيد les ors، حيد ال couches، حيد النظام الجديد. واخا حبس كان discipliné، داخلين على واحد النظام اللي هو جديد. صافي هبط، تيجيو موظفة كيوقفوك تيديروا عليك les armes، حيد حوايجك كاملين، صفري عظمي كيما كان، طويل قصير عريض، تعرفوش شي حاجة، اجي حيد طول تعيط. صافي حيدوا الحوايج كذا كندخل، تهزو معايا صحاب المناتف ديالي، تهزو معايا صحاب المناتف. وحنا راه كنبقاو ديما، راه حنا مازالين في مداولة، راه مازال ما تم الحكم ديالنا هادشي، حيت راه جنايات. تم الاعتقال ديالي من عند وكيل الملك الى قاضي التحقيق، قاضي التحقيق عطاني شهرين د المداوله. من بعد هاد الشهرين فيها فاش كيوقع هادشي، حنا غير باش نثبتوا واحد الجريمة، واحد اللي هي قصة ديال دليل السجين اللي كنوضحوها بكل وضوح لخوتنا مع طوطوديس. قلبونا سالينا تفكتينا، تفكتيت الامان، امان مع فيه غير الجنايات. سبقت لكم حال الجنايات اللي كتم الحكم ديالها من العامين الى 30 عام. دخلنا لتماك، تماك تفكتاو معايا ولاد المناتيف الضحايا اللي مشاركين معايا في الجريمة، اللي هما متعدي عليهم ولا متعدين عليا على طرف المحاضر اللي قدمتهم رجال الشرطة والمعاينه. داروا معايا في ال quartier، خوتي داروهم في السالة ديك الساعات مازال ما بداو كيصنفوا من الابتدائية من الجنايات، عاد طالعين جداد. طلعت لتماك خوتي ناضوا لا ما ديروش معاهم في ال quartier كدا، راه يمشيو يدوروا لا كدا. قلت لهم ما تخممش كدا. تهزوا معايا واحد الدراري دخلوا معايا لل chambre، واحد عنده مسكين 30 عام من غفسان الله يفاجئها عليه، في عمره شي 18 عام، واحد جوج بطلاين تا هو 30 عام. ما نقولكش ضارب الحبس، مدوز الحبس الطويل، ما كنبغيوه حتى شي راجل. هو مسكين راه ما كانش ناوي ايقتل، ناوي ايضرب، ناوي ايحمي راسو، ومي تيكتب عليه المكتاب ما كتوليش النفس اللي كتضرب بالسوء، كتولي النفس اللوامة. كيبقى جالس يقول علاش انا كنت غير مشيت بحالاتي، علاش انا كنت غير ما تلاقيتوش كنضربني وما هضرتش معاه. هنا كنقولوا اللي عنده العقل عنده الكنز. ديما بنادم يمشي مع السهلة، نرى فيها مليون يعطيني بنادم مليون، ولكن فيها مشكل، تابعها مشكل ما نديرش، ولكن هذيك فيها 1000 ريال وامشي مرتاح، ما يهضرش معايا بنادم. فهمتي الراحة كي دايرة؟ والعقل اللي عنده العقل عنده الكنز. دخلوني مع داك الناس ديال 30 عام. الحشيش ما كايناش، ما كدورش. داولي اللي مطلع همبركيز، كاين اللي صارت من قادوس، صارت الحديد، كاين اللي تقيه، كاين اللي عنده 4، كاين اللي عنده 2، كاين اللي عنده 25 غرام. كل واحد اللي عنده ملبده. كتقول له شي جوان اخويا نتكيف ولا كذا، تقول والله ما عندي، حيت عارف الطبقة راه كدور ديال مصلحة الامن والانضباط، اللي لقاو عنده شي حاجة القتلة، الدكاكه، بيت الكلب، طاح على ركابك. اول واحد قسما بالله العلي العظيم باش تعرف الحشيش بوركايز واد عبد المنوب طوطوديس. واحد النهار ما نكذبش عليكم، ما نقولوش شي حاجة اللي زعما انا كضرني نقولها خايبة زوينه، قبلوا عليا ال fans ديالي وديما partager معايا هادشي هذا باش يعرفوا العالم. جالس في ال chambre، دخل داوني السفلي ديال 5 السلام، جالس هكا كنتكيف كدا. وادي واحد الدريري من زواغه، قلت له برم هاد الجوان، بغا ينوض للطواليط. قلت له خويا اجي برم هاد الجوان حدايا، تنوضنيش للطواليط. قال فين للطواليط؟ شنو يدير لك؟ راسو قيدا يقبض يبرمو كدا ولا يتكيف وكدا وهادي ولا هادي ويقبع الراس. قلت له تبرمو حدايا. جلست على الرولو، هو بدا تيبرم، تيوقف السي عادل. اول ما يعرف الحشيش راه في الحبس، قال لي نوض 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 انت. قلت له شنو؟ قال لي نوض. كنوض، قال له اجي نتايا. كيلقى الجوان كيخرجونا باطا باط طاف طاف طاف. هذاك اللي ما يلقاو عنده الجوان تقول له ديال من الجوان؟ تقول له راه ديال واحد في الكرمة مضروب في الوجه. ما بغاش يورق لهم بالله راه الجوان ديالي. انا راه كنصارحكم هنا وكنصارح على هذا. بقاو كيقتلوه فيه. قال له الجوان، عيطوا لداك اللي خدام في الكروه، اجي انت ال planton كيسياق يفرق الشموع، ال bidon الرصاين ديال دانون، الدجاج، فهمتي؟ صاحب chef quartier، راك عارف صاحب chef quartier كي داير. كيعيطوا له، قال له هذا، قال له هذا، قال له والله هبط مول القتله. هبطوا بقاو عليه الطرعقه. قال له حبس. قال له ديال من؟ قال له ديال بن طوطه. خرج لعندي قال لي سمعتي؟ هبطني للفلاقه. وكنحيي يوسف القرية اللي من هذا المنبر بزاف ومن القلب. قتلوني بالعصا، وقفوني، وقف وشوف في الحيط. وقفت وشفت الحيط النهار كامل تا جبدو مول ال preuve اللي كان في عين قادوس، فرق عليهم الشيرة والحشيش، اللي باعلو شي حاجة واللي عطاه شي حاجة، كلشي طلع عامر، فهمتيني ولا لا؟ صافي دخلونا للبيت، تكتكلو هو ال motif. من بعد مسألة الحكم ديالو تم الترحيل ديالو الرشيدية، أول واحد تيتهز عقوبة تما. هنا نبداو في صراع ديال l'évasion اللي تدار من بوركايز 2017 شهر 11 فيه شي 11. جالسين تماك في البيت كنتهاودو، تيتم دخل الدري علينا بوجادي، جلس في la gare. راه الدراري عارفين السيدون غير صغير، 8 د البلايص اللي كاينين كيدخلوا هما 18، 8 كاين في البلايص تينعسوا في البلايص. اللي بغى يجاري معاه بنادم، راك عارف الحبس كتدخل الحبس ما بقاش العياق باش يعيشوا دابا. العياق هو في الحبس يدبر ويدير 1000 درهم ويصراف وينفاح، ملي تيمشي للحبس ما كيخلي لوالديه والو، كتلقى غير عروبي. ما نقولك ماشي عروبي، حنا كنا عروبيه وسمحوا لي على هاد اللعبة عروبي، راه كنقولها راه كلمة من فمي كنرخيها من القلب. كتلقى بنادم ما عمرو كتب عليه الحبس. دابا في بوركاي شنو كيطرا؟ كيصيفطوا له والديه 500 درهم كل سيمانه. كتلقى داك اللي ضارب الحبس ما خلا والو، كيعاشر بنادم فينا العشيرة، كذب عليا نكذب عليك وكذا، وما تيمشي للحبس ما كيعقل عليه والو. والديه تيكونوا تيهضروا معاه، دير عقلك دير عقلك، ما كيسمع لهمش. ولا الوالدة انت ما كتعرفيش، هو راه هو اللي ما كيعرفش، ما تيوزنش، زر العقل ما عنده capable. كيمشي مع بنادم كيمشي للحبس. الو امي صيفطيني، تقول شنو خليت لك؟ وعين ندور لك على خوتك، هادي تعطيني اذا راه مشيت عند اختك وما قالت لك ما عندهاش، راه مشيت عند خوك راه عطاك 1000 ريال باش تتبع بنادم. يلا هو ولد البلاد وفي السيفيل كياكل كيشرب كيعيش كيجلس. كيدخل داك البوجادي هذاك اللي عايق عنده بلاصة وما عندوش ما ياكل، كيدخل داخل تقول اجي اخويا طلع تيجاري معاه، تينعسو معاه في ال rouleau في الحجرة كيجاريه. جا البنو بالاولى كيجي 500 درهم تيفسد فلوس السلعة ديالو، كيرجع داك ولد البلاد كيتحترف لداك بنادم اللي ما عمرو ضرب الحبس ما والو، كتبت عليه motif والو، ولا عايش على الاخر. حيت هادشي قداتو المندوبيه العامة لادارة السجون واعاده الادماج للساجين. اللي كتدل بدليل السجين، اللي كل واحد بلاصتو بلاصتو. دخلتي بوجادي اتنعس بسربيسه طيح لاكار، الا ما لقيتيش شي ولد بلادك ولا شي صاحبك ولا شي واحد مدوز معاك راه ما ايجاريكش، حيت هما كيطالبوا الموظفة اللي في الادارة تيقول لك غير توقع لك شي حاجة نوض دق علينا، نوض دق في ال blindé. تا بوجادي كيهضر معاك هذا ولا كيغوت عليك هذا ولا حقك تيمشي تتنوض طران طران والشاف يقول شنو اجي هضره تعدى عليه، كيخرجوا كيقتلوه سواسية كلشي تقادا. رجعوا للموضوع ديالنا. ملي كيدخل داك الدري ديال علاء اللي تم الخف ديالو ما شافوش، لا هو في كاميرا ما ضرب ما هرس ما دار الكسر ما تسلق، بدون تيتكلاسا اول évasion عالمي، ما نقولوش كوطني ولا مغربي ولا افريقي ولا اوروبا ولا عالمي. راه بنادم يهضر من الحبس وما تشوفوش الكاميرا وما يأدي لا مسجون ما يهرس ما والو، راه تنقولوا حنا bizarre. هذا عنده العقل، ولكن فين خدمو في l'évasion، كنخدمو بشي مشروع ولا كذا ولا هادي كنرجح في حياته. حنا عندنا décalage، الوزن ما كاينش. دخل جلس، دخل جلس. الليلة الاولى الليلة الثانية قبضوا ال crise في راسو، طاح مالو كذا تقلق مالك. قلنا شنو كاين عالي، راني نتعن مع الوالده، عرفتي يكونوا اسباب ما كيسمع لهاش، كما كنقولوا ما كيسمعش لوالديه ولا شي مشاكل الله اعلم. حنا ما ان بعض الظن اثم، ما نقدوش نقولوا شي حاجة اللي انكذبوا عليكم ولا شنو واقع له مع والديه ولا شي حاجة اللي كترتكب بالخصوصيات ديالو. نرجعوا للموضوع. لا غدا كيطالب شاف كارتي تيقول له باغي نخدم في الكوزينة، قال له شنو عندك؟ قال له الضرب والجرح. كان عنده جاي على الشيره ولا الترويج المخدرات ولا كذا ما يخدموش. قال له سميتك، دفعها الكوزينة، قبلوه. مشى كيخدم في الكوزينة، كيجلس كيقرب تينوض في 7 الصباح وقت l'appel، ملي كنوضو كنتحسبو، حيت l'appel د المؤسسة كيجود في الصباح كيقول لك تقعد l'appel خصك توقف تلبس صوفيتمك تنضبط، حيت راه الشاف داخل ايحسبكم، حيت l'appel هي الحبس، l'appel هي كل شيء. الا مشى سلق في l'appel مشى هو ومشى اللي اندمج معاه واللي صنع معاه الجريمة. قعد l'appel وقفنا السلام عليكم طران طران تيتحسب كذا. دزنا يومين كيهضر معنا داك عالي اللي عنده عام ونص، قالنا خوتي راه يبقاو يقبضوني نبات في الكوزينة، حيت كاين المساجن اللي عندهم من شهر 6 شهور يقبلوهم في الكوزينة يباتوا. فهمتي؟ هو كان خدام معانا كيمشي في الصباح ويجي في العشية، سبقنا. انا جايكم الفيلم د l'évasion دابا، هذا راه كيرصي باش يهرب. قلنا له صافي تخوى شي بلاصة غنطلعوك نطلعو اللي في la garde تماك وانت الله يسهل عليك في الكوزينة. صافي جلسنا حسن بوشطيطه في البيت نضحكو فينا حسن في كدا نتهاودو في البيت عليا الجاي كدا شي كيفاجي على شي، اللي كيصوب شلاضه، اللي كيدوش، اللي كيلعب الباتشيه، اللي كيهضر على عشيرتو. انا كدا مع واحد بنادمه وراه مشات عند امي وهو غير الافلام. مراتك بلا وراق تمشي للحبس ما تقولش راه خليت بنادمه، فهمتي؟ هاد الوقت غير المصلحة. 4 الكازيلات مسطالين، هادي فيها l'essence نمشيو فيها، جينا غدا ما لقيناش نمشيو مع مول l'essence اللي عنده l'essence. ما بقاش بنادم. كبرنا حلينا عينينا في واحد العناصر اللي هي زوينة، ما كيحترمكش على راسك، كيحترمك انت رجولتك. وصعيب باش تعيش راجل في هاد الوقت هادي، خصك تلعب كي شي boxeur. صافي بقينا كنتعاودو انا وحسن بالله. صافي الاخوات واحد البلاصة نطلعو داك اللي في la garde ينعس تماك، حيت هذاك عالي كيما قلت لكم قال لك راه يقبضو يبعد في الكوزينة. صافي تنجلسو تندخلو، السيد تبدل علينا ولا كيجلس بوحدو، مع جاتو البلاصة صافي حيد من la garde، خرج واحد الدري la classe عطاوه البلاصة في السطاره، تيجي تيجلس بوحدو. قلنا ولا اكد علينا خوتي وقيلا راه غدا نبات في الكوزينة. قلنا له صافي، حيت كاين شي بعض شي نموذج كما قلت لكم قبيلات من شهر ل6 شهور يكون عنده الضرب والجرح ولا حمل السلاح كيقبلوهم تماك، ما يكونش على ترويج المخدرات ولا شي حاجة اللي كتمنع، شي حاجة اللي كتقيسو مع الدولة ولا اهانه موظف ولا شي حاجة. انا كنثبت لكم بكل وضوح. الجريمة كي دارت بدات وكي دارت اتسالي. صافي دازت يومين، كيجي واحد النهار في العشية كيجي واحد الشاف ديالنا، وقيلا ما نقدش نسميه لكم، جا في العشية تقعد l'appel مع شي 4:30 3:30، مع كنخرجو غير ربع ساعة، الحبس عاد جديد، كتخرج ربع ساعة في الصباح، 11 يكون كلشي مرقول عليه. l'appel الثانية، l'appel د العشية، من خرجوا للكوزينة فتحوا علينا مع شي 2:30 3، فتحوا علينا، خرجنا لل cour، دخلنا جلسنا، خرج تأزور، خرجت السرور، هادو ال quartier في السلام، هادو الجناحات اللي تيتسماو تأزور السرور، خرجوا. جات في العشية التالي l'appel، تقعد l'appel، صافي l'appel التالية باش l'appel اتروندا لل greffe، من ال greffe ايتبتها ايلونسيها المندوبيه للرباط باش كلشي ايطلق الساروت يخرج بحالته من المؤسسه. وقفنا، حسب بينا 14، هذاك علي عاد تم جاي داخل لل chambre، دخل لل chambre جلس، حسب دخلت قاعد حسب به 15. قول له الشاف الله يخلي لك الصحيحه، غير واحد دقيقة الله يرحم لك الوالدين، راني انخرج غير نجيب واحد طاسه شلاضه. حنا ما عارفين والو، هادشي كنعرفوه من بعد ما طرات المشكلة اللي انقول لكم دابا. هو راه مرصي مع ال trafic ديال الخبز، خرج للكوزينه كتجي ال trafic ديال الخبز كيدخل فيها كيدير عليه الوصلات، مع راك عارف السي عادل حماموشي جعفر كانوا زرامتي الحبس، ما عمرها دارت l'évasion في بوركايز، ما عمرها نواتهم جاتهم للدماغ. وبنادم عنده عام ونص، الناس قبل منا قبل ما نطلعوا من عين قادوس كانوا تماك عندهم 30 عام مؤبد وما هربوش. وتنقول لكم اول évasion عالمي مع اللواله، ما ضرب ما جرح ما شافتو كاميرا ما والو، ما تسلق ما الكسر، ما عنده حتى شي حاجة. هذاك اللي في الباب تا هو على برا في الباب الكحله ال détention على برا الباب الكحله، خرج هو غير طلع لل trafic، زيد طران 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 زيد الله يعاون، صافي تاخ في راسه. حيت هادشي ما يقدش يوقع مع بنادم عنده عام ونص يهرب من الحبس. 4 د العشية الدري راه كيتواجد في النارجيس، دخل عنده المول الدار قال له علاش ما كتجيش لعندي؟ قلت له ولدي راني ما عنديش وكذا. قال له علاش امي علاش؟ انا ديك الليلة دخل الموظف الثاني اللي ايبت معنا في الكروه، حيت بالليل بالنهار كيكون الموظف اللي كيفتح لنا نخرج لل cour واللي كذا مسربسه، وبالليل كيدخل اللي كيعس بالليل شاف كروه، لو وقعتك شي حاجة لا دابزتي الدرسه كتحرقك كتنوض دقه الشاف كطالب اي شي حاجة كتخصك كتضرك شي واحد كيحقرك، وديما سلك تبع البطيخ. هذه هي كلمة ديال طوطوديس، سلك تبع البطيخ. دخل دار طران دوز ال ronde عادي، ما ولاش évita l'appel، خصو تا هو يدخل شحال هنا 15 شحال هنا كذا، تيدخل هانيه مزيانه زيد طان اخوتي هانيه كذا طان. انا داك الليلة سحبنا السيد راه بايت في الكوزينة، السيد راه في ال civil. نوض الصباح انا ناعس ديك الساعات، انا كنت نتعالج على psychiquement في دماغي، كنت مريض بالامراض النفسية، كنا كنوزنو 130 نقطة ديال الهولدن بالليل ولا رقعتين. انا ناعس تقعد l'appel في الصباح، دخلوا انا والله ما عارف بالله واش تحسبت l'appel ولا بقوة الدوابه على مصيبة بالليل، الطريق مو كيجيبوها لي، وقالوا لي راه بنادم هرب. قلت له شكون هو واش؟ قال لك راه بنادم هرب. تينوض بوشطيب نوضا فتاح نوضا طوطو راه بنادم هرب من الحبس. تينوضو تيدخلو تيلقاو l'appel غلطه، كيخرجونا كاملين لبيت الكلب. كيجي الموظفة وقف اجي نتايا شنو كدا، طيح على ركابيك، طيح، كطيح على ركابيك كتشوف الحيط، تبقى تشوف الحيط طيح. ما طيحوش حسن بوشطيطه، كان diabétique وراجل كبير، هو وعبد الحق واحد الدري والسخينات. حنا الطران اجي انت واش قال لكم؟ انا لا وسي الله يرحم الوالدين، الغلط راه ماشي منا، الغلط من الموظف اللي هو حسب 15 في l'appel، فعوض ما يدير -1 راه مشى للكوزينه ويعطيها ل chef quartier باش chef quartier ما يقبض l'appel، يقول راه -1، راه مازالنا واحد في الكوزينه، هو لا نسى وخلى 15 تما. روندات روندات ال greffe، صافي l'appel دايز في الصباح. ملي جاو عندنا دخلوا داروا l'appel، لقاو الغلط في الحساب، كيفاش هي بيته 15 وكاينه غير 14. كيوقفونا خرجونا، طيح على ركابيك اجي نتايا. شنو نقول لك، تعذبنا واحد التعذيب نهار كامل وحنا مطوفين في بيت الكلب. صيفطونا بالليل، دخلنا تكينا. هذاك الدري تم الهرب ديالو، يمشي عند الوالدية ديالو، تيتسب السي فصيح والسي عادل والناس ديال les gendarmes، الدرك الملكي ديال انتبهوا. تيلتحقوا به المنزل ديالو، كتقول لهم مهم راه عاد خرج من لهنايا. من بعد هو ما خرج من تماك، مشى لواحد القهوة ديال الشيشه، على ما تيقولوا، باش ما يسمعنيش هو يقول هذا راه غير كيكذب، على ما كيقولوا اخويا علي، التحقتي في شي مكان كذا، وليتي هبطتي عند تميره سارج قناوه. تميره كان معنا في البيت، كان ديك الساعة تسبقو، خرج la classe. علي كيفاش انت خرجتي؟ عندك عام ونص وخرجتي وهادي. قال له راني هربت، راه شنو؟ قال له غير جلس. واحد الساعة تيتم رجال الشرطة داخلين القهوة نيشان، ما عرفناش منين جات. كتبقى علامات استفهام، واش يكمل من دماغه. كيدخلوا، انت عالي؟ قالوا له اه. نوض. يديوه، يرجعوا للدرك الملكي لإعادة الجريمة، كي دار هرب، شكون هرب. وهذيك الساعات كتجينا واحد الأخبار بالله راه بغا يعض في حماموشي. حماموشي كانت مراته محولة ولا ما نعرف، الله أعلم. طومو قال له حشومة عليك وما هربك. السيد فعلا ما شاركش معاه في شي جريمة اللي هربوا ولا كذا، غير هو دماغو داك علي شنو بغا يقول له. دار إعادة الجريمة في الدرك الملكي، تم الالتحاق به للمحكمة، كيعطيوه عام ونص ديالو اللي كانت عنده، كيزيدوه 6 شهور د l'évasion، حيت l'évasion ما فيه لا ضرب لا حتى شي حاجه، ما فيه لا كسر، ما دار شي حاجه. ومن حق اي واحد كما كيقول القانون دليل السجين يهرب ثلاثة د المرات من الحبس بالعقل، ماشي ضرب ماشي اي حاجه. l'évasion عليه شهرين. جلسنا حنا في ال chambre، دخل عندنا واحد الشاف، ما نقدش نسميه، خونا تا هو سي فلاكريف، قلنا وشوفوا، وهو قبطوه وهو كذا. احنا بالليل لا غدا mais سمعنا بنادم هرب، كلشي ناض تيصفق. كيفاش بنادم عنده عام ونص وهرب؟ كيفاش بنادم كان 30 عام وما هربش؟ راه ما تدخلش للدماغ اخوتي قسما بالله. صافي دازت، جاو قال لك راه قبضوه. طالب وكيل الملك، هو من تعتقل، من تقدم عند وكيل الملك، قال له استاذ راه ما نقدش نرجع للمؤسسه تماك، راه يقبضوني الموظفه، يضربوني، يديروا لي. تم طلب وكيل الملك بالله السجين علي فلان بالفلان، رقم الاعتقال كذا وكذا، يهبط الراس الماء، واخا ما محكمش نهائي، هذا مازال الحكم الاول، حيت الاستئناف تما كنلتحق به باش نتلاقى معاه في الاستئناف. جلسنا، دازت المدة، من جابوه بالليل جمعوا له حوايج ديالو مازالين عندنا في ال cellule، قسما بالله ما قبضوا غير في يومين. هذوك كان غير دار هرب الكتامه ولا شي كذا، ولا الله اعلم شنو قال له عقلو، ما يقبطوش، حيت هو ما زادش خدم دماغو تماك. الدماغ ديالو كنشوفو بلا حاله، راه غير par hasard، ماشي شي واحد اللي مخطط وعنده شي عصابة اللي غيتلقاوه، اللي غيزيدوه يبيدونو بزاف ديال الطرق ويكون كهاكر في دماغه. نرجعوا الموضوع ديالنا اللي غنكملوه بكل جديه. تم الاعتقال ديالو، هبطوه راس الماء. دازت واحد المده، جلسنا، الحبس كامل تيهضر عليه، كي دار بنادم، فين راه، واش هبطوه راس الماء. الهضرة كدور، راك عارف، دار ال buzz داك الساعات. بقينا جالسين، داز النهار الاول، النهار الثاني كدا، كتهبط المندوبيه العامة لادارة السجون واعاده الادماج للساجين للسجناء، كيهبطوا، كيصيفطوا لنا ثلاثه، كيخرجونا من البيت واحد بواحد. وهذاك النهار اللي هبطوا فيه كنت داخل انا من الزياره، خرجت عند الوالده، عاودت لهم هادشي، كي دايرة المهمه، شفتها بخير كدا، واش لاباس عليك؟ قلت لها شنو داروا معايا؟ قالت لي راه عندك الحكم اطلع هاد ثلاثة الدفره. هادشي اللي كنعاود لكم راه مازال، حيت انا راه جنايات مازال كنضرب في المداولات. نهار نرجعوا القصة بشحال تحكمت ودزت في الاستئناف وشنو وقع لي. كدوز داك الايامات، كيستمعوا لنا كذا، كنطلع للمحكمه. طلعت للمحكمة بالثلاث، طلعت، حضروا الضواحي. الضحية الاول الفتاح قال له ما داير لي والو. الضحية الثانية ما داير لي والو، ما متابعني حتى شي واحد. الاقوال كما كنقولوا رجال الشرطة ملي كنمشيو لعندهم كيقدموا لنا كمحضر، وكواحد الضحية اللي كتشتكي بك، راه عندك فلان بالفلان مديكلاري بك، سميه سميه مديكلاري بك. ما كاينش شي مواجهه، mais كتقول له اعطيني المحضر نقراه، تقول لك زيد تسني. انا رفضت، ما بغيتش نسني. داك الشيء بغيت نخدمو انا الوكيل العام باقوال ديالي. معاينة كديرها رجال الشرطه، كدير المعاين ديالها، كدير بزاف د الحوايج. وشوفنا نهضر معاكم الحق راه على كل شيء. طلعنا نهار الثلاث كما قلنا لكم المحكمة الاستئناف، دزت المداوله الاولى، عطاني 15 يوم. هبطت دورت الهضره. خوتي كان معايا منير عاوتاني، زهير، حكيم، ولاد اختي بدر، عبد الناصر، عز الدين، كلشي معتقل، كلها والحالة ديالو كي دايره. ما نقولكش كنديرو شوية د المشاكل، لكن ماشي داكشي اللي كيتحط في المحضر، ماشي داكشي اللي كيتوقعو بنادم ولا اللي كيسمع. ان بعض الظن اثم. راه الانبياء غلطوا، ماشي غير كحبات كذا، حنا غير بشر، الله يسامحنا، وبنادم خصو من الخطا يتعلم. طلعنا الاستئناف، هضرنا الرئيس هذاك النهار، قلنا مداولة اخر جلسه. هبطنا للاكان مع الجنايات كيتحكموا في الوجه، ماشي بحال الابتدائيه. الابتدائية لا، ما يتحكموش في الوجه، كيصيفطوهم سيمانه تيتم الحكم ديالهم، كيخلط عليهم المؤسسة وكيسني عليه. كيجي عنده الموظف بالليل ال cellule، صاحبي محمد كذا وكذا، تقول له شنو؟ اجي، خلاوك ثابت فلان بالفلان، شنو الرجل؟ اجي مالك؟ عطاوك عام الحبس. هادو ابتدائيه. استئناف لا، جنايات كيقول لك مداولة اخر جلسه، كتهبط la cave على ما كيدوز النزلاء كاملين، المحاضر اللي عنده كاملين، كلشي كيقول له مداولة اخر جلسه. كنهبطوا la cave، كنبقى جالس، عارف اللي كيقرا القران، اللي كيصلي، اللي كيقول يا ربي يا رضات ميمتي. ما كتبقاش القوة النفس اللي كتضرب السوء، كلشي كيطلب الله، كلشي كذا، اللي عنده بطانه، اللي عنده مقطع له يد، اللي عنده السرقه، اللي عنده كذا، واللي عنده كذا. تضرب شي 9 الليل كيعيطوا لنا، menottes واحد، كنا سلسلة وحده، شي جار شي. كنطلع جلاس، صاحبي محكمة كذا، المحكمة الموقرة كتشوف بحال طنطان، كتعطيك 30 عام، فلان بالفلان وقاف 30 عام. جلاس صاحبنا عبد الفتاح بايس طلع وقاف 3 سنين د الحبس. او جلاس ما تزيدش ميت مع الاخر. خويا طران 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 4 سنين د الحبس. طران واحد البنت كانت معانا كدا وكدا، اجي كدا. المحكمة الموقرة كتطلع سراح مؤقت، تتشوفي النقط والابرام، حيت انا ديك الساعة في الاستئناف، من بعد الاستئناف كاين النقط والابرام، مازال نطبق على داك الحكم وخصني دار النقط، ولكن هي راه خارجه في حاله سراح، كتحضر غير على برا. صافي سلمنا الحكم، هبطنا كدا. اوه 3 سنين د الحبس. امي كتخوت مسكينه من تمونا خارجين من الحبس. هضر في الاستئناف الحكم الاول من عطاوني 3 سنين، تميت خارج عطاوني 3 سنين. مي تقول لي لمن خليتوني، لمن كدا يا مسكينه. الام ما عرفاش بلي راه ولادها كيديروا شي حوايج خايبين، ما عرفاش ولادها راه تيديروها. راه كذلك ما كنشوفوا لا بؤه ولا كلبه حاشاك، كتمشي تقيس لها في ولدها كي كدير، فهمتي؟ إن أموالكم وأولادكم فتنة لكم. الله يسمح لنا بحق الوالدين. صافي خلونا ثابتين. كنهبط الحكم الأول 3 سنين، الثاني خلوني حيدوا لي عام، خويا 4 سنين حيدوا لي عام، خلونا 3 سنين 3 سنين. هبطنا رجعنا للمؤسسة، جلست شي 20 يوم مع الدراري. لا نخرجوا الصوبة كتجي، راك عارف ال planton تيكون واحد خدام على برا. اخوتي الصوبة حط شوبينة، كلشي كيخرج شوبينة، كيخرجها على برا من ال grille كيحطها، كلشي تيدوز لاخر ال planton لابس ال condamné، la louche في يديه، la louche كي كنقولو مغرف، معلقة كبيرة باش كنفسرو لأي واحد ما عارفش la louche، والطنجرة كبيرة كيما كنقولو طنجرة د العراسات كدا، انا كنقولها بتية الصوبة. تيهز تشوبينة، تشوبينة هي طاسة، حنا تشوبينة كنقولو لها في الحبس طاسة كنقولو لها تشوبينة. كاس بحال هذا كنقولو له quart، راه داك الطوك، راه داك ال quart شحال هنا؟ أربعة ولا ثلاثة، تيكونوا ثلاثة مع 20. سالينا جوج كذا. داز 3 أيام دوزنا ديك الأجواء الحبس. يجوا عندي في الصباح أنا وخويا عبد الفتاح فائز، قلت له شنو الرئيس؟ قال لهم هزوا transfert. فين؟ ما ويلي ويلي، واش هادشي؟ هزلنا عقوبة. علاش ما دقيناش على l'évasion؟ اللي هرب، اللي دار، اللي فعل، خطونا برمجو واحد الخطة اللي هو هزني عقوبة وما عرفش راسي فين. انا نقول لكم فين. جمعت حويجاتي بالليل، عيطوا ليه، انا كنهزوش transfert لشي ازرو، شي عين عيشه، ولا راس الماء، ولا خنيفره، ماشي مشكل. دونا شي 21 بينا، السيد باقي له نهار وهزينا، كي مكملين بيه ال transfert. حنا اللي هازيني عقوبه باش ما يقدوش يهزونا بجوج ولا ثلاثة يتورقوا. قال اجي نجاو معاهم شي ثلاثة ولا اربعة ولا خمسة ولا ستة ولا سبعه، كملوا بينا 21. هزونا، بقينا ماشي كيما كنا، ازرو، خنيفره، دا رشيديه، ورزازات. بقينا غير ماشي، نقول فين غادي هاد الحبس؟ انا ما عمري وصلت لذاك البلايص، حيت هذاك كيما قلت لكم بوعرفه اللي ضربت عليها الاخرى. انا هادشي تنشوفو غير في الطقس، تقول الشمس كدا، ورزازات، ما عمري وصلت لهم. دازت ورزازات كدا، بقينا غاديين تدخلنا للزاكوره. زاكوره ترحب بكم. بقينا ماشي تنشوفو الحبس، كندشنو واحد الحبس، وقفنا، كنعرف واسع جالسين، واحد عشيري خويا برقيقه والدكارات طالعين في ال car ديال ال transfert، مرقي وخيط ال menottes وبقى جالس يتعاود معانا. البادة الماء تماك اللي كيكون مطيشه كارو، ما كاين ما تاكل، حاشاك فين طير الماء كتقبض بيد وكذا، مسافة طويله، transfert ما يحبش، قد يقول لك l'évasion. حنا مهزوزين عقوبه وما عارفينش راسنا. اول مرة كنوصل للحبس الزاكوره، كتبقى غير شي حاجة للمحامين. خوتي وصلنا لذاك الحبس، وقفنا خوتي، راه زاكوره، موظفة كدا، ندخلو كدا، discipline راه كدا. وقفنا، كتشوف غير الصحراوه، كتشوف غير الصباط ديالو غير 48 طاليان، كتبان لك تمشي بداك الصباط. حق الرب العلي المعبود، شنو نقول لك؟ واحد الانسان اللي هو نخلة ستالا ال car ديال ال transfert، دخلنا داخل المؤسسة، السجن المحلي زاكورة. دخلنا، هبطونا ال sac ديالنا، هبطونا ال couches ديالنا، الروالة، كل واحد بوحدو، تما شي 30 موظف تماك. ملي دخلنا لهداك الحبس سولنا l'appel، شحال l'appel؟ l'appel هو شحال ديال بنادم كاين. لقينا شي 31، حيت الحبس جديد، كيتشنو كيزنو بنادم عقوبة. وهادوك 31 انا عاد ندخلو نقول لكم منين جايين. الزواقرة لقينا شي 10، اخرين بقاع جديدة، كازا، انا فاسا، ما نقول لكش داكشي غير ختورية اباداي عيش مالك. دخلنا كل واحد بوحدو، حيد حويجاتك، ارا ال couche، كيطلق معاك كاشة بكاشة، ارا اتاي كيحلك اتاي، ارا عندك سكر كيحلك سكر، ارا داك السالير، ارا داك السينير، ارا داك bain douche، ارا الحوايج الحمام، الحوايج، يدور معاهم حبه بحبه، يزبط لك حوايج كاملين، حيد لك المايو. راه ما يكذبش عليكم اخوتي، شي حباس دابا كيدخل وما كيتزبطش، رجوله صفري عظمي، فهمتيني؟ ولا ال service الجديد، ال service ما كانش. هادشي هما ديال القانون ديال ادارة السجون. صافي قلبونا، قالوا لنا يلا سير لل chambre فلان، سير. دخلونا لفواسه هذوك، حنا مازالين غير فواسه. دخلونا لل quartier الكروه، دخلونا لواحد البيت الواحد، دخلونا شي بي وهذيك 21 كاملة اللي مهزوزة transfert، دخلونا لل chambre. خويا طلق حدايا زوين، طلقت هنايا، جالسين فواسه نضحكو كدا. قلنا حبس زوين، لقينا فيه الراديو، التلفزه، البلايص مردحين، كل واحد بلاصتو، ما كاينش la guerre، ماشي بحال بوركايز. قلنا راه بخير. لا غدا جا عندنا رئيس المعقل، دخل، واش نتايا تماك؟ حنا هضرنا على التصنيف النوبات الاولى على حساب بوعرفه، قلنا الف وقلنا با وقلنا جيم، قلنا حي امني كي كيعيش بنادم. تماك ضربت السنة في النوبة الاولى قبل ما نضربو في بوعرفه. وجا خويا هذيك الساعة قالوا لي انت ما مجوج، الف خوك مجوج اللي عنده وليدات بخير شوية كيزيدوه باء. احنا هضرنا اللي مزيان جيب. جيت انا قلت له استاذ الله يرحم لك الوالدين انا الف ليش مهزوز، شنو داير شنو كذا؟ قال لي كذا هذا راه service نا، نتوما جايين في المحاضر بالله شنو دايرين شنو فاعلين شنو كذا. استاذ الله يرحم لك الوالد هضر معايا نيشان استاذ. قال لي صبرك كنهضر معاك. قلت له استاذ ندير لك التزام، كنلتزم بخويا. هما خافوا لا نبقاو نتحاموا بنادم في البيت ولا ندوروا بنادم ولا نسيطروا على البيت ولا كذا. قلت له انا بالقانون عندي لك الالتزام بالله لا هضرنا مع شي واحد كذا كنتحملوا المسؤولية. هذيك الساعة طلبنا الادارة وقوم بالواجب ديالك، راه كاين ال cachot كاين بزاف د الحوايج. قال لي صافي، قال لي كتب لي الالتزام. كتبت له الالتزام. بقيت انا وخويا، خويا كيجي الامتحان ديال ال quatrième خصو يهبط الفاس بوركايز ندوز ال quatrième، هز حوايجو مشى خلاني بوحدي في طول الرشيدية. هبط تلاقى مع ولد اختي مسكين ناصر، الله يفاجئ عليه ويفاجئ على الجميع ومن سيدنا محمد. اللي عنده شي ولده في الحبس الله يفاجئ عليه، واللي عنده شي مهمة عزيزة الله يخليها له. هادشي راه من القلب، ما كنكجمكمش ما كنجاملكمش، ماشي كنبغيكم فيكم المصلحة باش تقولوا راه طوطوطيش كيجبدنا. اللي عنده شي ولد في الحبس الله يفاجئ عليه، كيهبط كيدوز الامتحان كينجح. ديك الساعات ولاو هزوني من داك الورد الكروه ديال الف هزوني البا، حيت تبقى باء تبقى الف، غير هما بدلوا الكراوي. جا خويا ما بغاوش يرجعوه معايا، رجعوه transfert، هبط حتى لفاس ورجعوه لزاكوره، حيت هزينا انا النوبة الاولى انا وياه. قال لك با صافي خلاوها تما، كيصدق مدابز مع واحد بنادم با رجعوا لي الف، واخا رجعوه في الكروه حيت كاين 4 الشنابر، رجعوه chambre مثلا في الواحد هو في الربعه، حنا في كروه وحده كل واحد كنخرجوه كنلعبو كره مع كازاوا على الباكيه على جوج باكي، كنلعبو tournoi فيها السد الباكي ديال الكارو، كازاوا هنا الزواكر هنا ورزازه الدراري اللي جي transfert. حنا في واسا جامعين الفرقة ديالنا، تأقلمنا معاهم اندمجنا، تقيدنا في ورشات، بدينا كنخرجوا درنا مسرح، عشنا واحد الاجواء اللي هي زوينة في زاكورة. جابوا لنا داك القرطاوي اسكي الاوا دخلوا لنا، وراه عندنا واحد الفيديو اليوم في اليوتيوب اللي من القناة للصحافة اللي دخلوا صوروا في زاكورة، راه تلاح تماك في اليوتيوب. صافي جابوا لنا الورشات كذا، بقيت تما واحد النهار قسما بالله كي بوعرفه الكارو ما بقاش، الكارو والله ما كاين. شنو كنكميو؟ كنجبدو اتاي كنديروه في الكاغد ديال الدفتر اللي كنقراو فيه ديال 34، كنبرمو واحد تيدور وعليهم تور صفري عظمي قاصح رطب كيصلي كيودن كيكمي داك الشيء بدون فولكلور. بقينا الطراق كتجي واحد الساعة وكيطلع عندي الموظف. ما حنا ملي جا الفطور الكروه كاملة دفاسه درنا الاضراب على الطعام، ما شتوش الفطور، ما شتيناش عاوتاني الغدا، ما شتينا الصوبه في العشية لا غدا. طلعوا الموظفة ما قال لي بن طوطو، قلت له شنو الرئيس؟ قال لي يا جماعة، قلت له فين نجي معاه؟ قال لي راه ال menottes من طوني اللور. تميت خارج، انا ما عرفتش راسي فين خارج، خرجت هاو ماشي معايا زيد لهنا زيد لهنا. قال لي شنو الوالدة ديالك جات لعندك؟ شنو نقول لك؟ بلا راه جايبه الحشيش. والله ما كان كذب لها، قالها لي حق الله العلي العظيم اخوتي. قال لها الوالد شنو نديرو لها الحشيش؟ وداك الشيء امي دايرة واحد العملية hospitalisée في المركب، ومسكينه دايرين لها واحد la sonde من لهنا وخرج لها ال tuyau، وجاية عندي تسامح معايا. انا ما سايقش الخبار، سايق درت العملية، ولكن داك الشيء باش جاية ما عارفش. قلت لها امي راه بخير، امي راه شوية. تميت خارج، تلقاني المدير قال لي تقول لي شكون اللي كيحرضكم باش تقريفيو علينا على الكارو؟ ما داك الحبس جديد، ما كاينش الحانوت في الحبس. ملي كيجيونا حنا الوالدة كتصيفطنا في البوسطه، كان هذا تعطيني الكود، هذاك الكود كنمشي كنعطيه للموظف. ملي كنعطي الكود للموظف كيمشي هو كيجمع الكودات كاملين اللي مصيفط لوالديه، هذا كود هذا كود، كيخرج على برا كيمشي للبوسطه كيدفع داك الكودات، كيشد الفلوس، كل واحد مصيفط شحال مصيفط لوالديه، كيشد الفلوس كيمشي للحام. تيجي عندنا تيعطينا واحد ال bon تاع فائز 20000 ريال مثلا، تا كذا كذا 30000 ريال، تا عمر داك 30000 ريال كاملة في الورقه. شنو بغيت؟ 10 سالين، الزيت بلديه، جوج مصاص، كارو، وينستون، كذا. كتعطيه ال bon كيمشي على برا، دايرين واحد مكونيكتين مع واحد الحانوت، كيعطيو يخلص ويعطيو، حيت الحبس جديد، الحبس كلشي راه فيه حانوت الا زاكوره. دابا ما نعرفت، كيجيونا كيعطيونا السلعة ديالنا. كنخرج عند الوالدة السيارة لقيتها في داك الحالة. شنو نقول لك، انا كل واحد عنده ميمتو عزيزة، وملي كتشوف الوالدة ديالك في داك الحالة وجاية عندك من فاس زاكورة وجاية في المركوب وربي اللي عالم، وكتشوف راسك انت داخل الحبس ما عندكش الجنحين، ما مخلي لها حتى شي حاجة، معذبها محنها السخط، واخا هي كتبغيك ربي ما كيبغيش هادشي هذا. ما نقول لكمش راه شدتني الدموع ولا بغيت نبكي ولا نمثل لكم ولا والو. هادشي اي واحد يحط راسو في هاد الوضعية هادي، مو مريضه كتجي عنده الحبس، باش شنو كيدخل يقول لصاحبو في ال cellule راه الوالدة مريضه. انا حب متبادل، قلب واحد، شي يحس بشي. دخلت الدراري في الكروه حتى واحد ما عنده الكارو. انا جاتني الزيارة داك النهار، قالوا لك لقيت شنو بغيتي؟ لقيت 33 paquet ديال الكارو. علاش الكارو ما كاينش في الحبس؟ خصك dépanner العشران. وانا جاتني الزيارة داك النهار، جابني الكارو كدا، خرجوا قيدوا لي، جابوا لي السلعه، طلعت للكروه فواسه بنطوطو خويا جوج باكيات تردهم لك بثلاثه. هاك اصاحبي غير كمي، هاك انت هاك انت. ماشي كنعطيهم زعما، كنعطيهم من عندي. الدراري كلشي ضارب الحبس، كلشي مهزوز transfert وغير ولاد البلاد، ما عندك ما تدي معاه ولا عاد تقول باكية بجوج ولا هادي. انت بالحبس الزاكوره صافي، باكية dépanner 30 واحد الرباطيين كازا وكذا، دوزها باش نمسلك الله. صافي كيجيو هما كيخرجوا الزيارة، كيجيبو رزقه، كيبدا القمر، بدينا كنخمرو، بداو فواسا كيدابزو مع بعضياتهم. شنو هو السبب؟ القمر. ارا انت ارا، طاف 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 سيلي طاف طاف. حنا دابزنا واحد مع صحابنا فواسا وخويا، حتى كلها فين تفرق، لقينا راسنا حنا اللي نشوف بنادم راه الخوت وكيتغيروا. ما نقدش نفسر لك هاد فين طحت غير مع خوتك فواسا وبزاف د الحوايج. تينا تفيكتيت، دوزت 4 شهور مزيان la discipline، وليت باع جوج مرات الحمام، جوج مرات الدوش، التليفونات جوج المرات، المعاملة كذا. واحد النهار برمضان كيجيو كيقولوا لك شكون اللي يشارك معنا في الامداح النبويه، شكون اللي يشارك معنا في القران، في الترتيل، في هذه. جيت انا قسما بالله d'accord، جيت قلت له شوف قيد لي سميتي، قيد لي خويا زوير قاري شوية القران، ماشي شي قرايه، حافظ ما كتب الله واحد البركه. وانا شنو حافظ؟ حافظ واحد ال sonnet كان عندي في التليفون، نقد نقول لكم دابا، تقول: إلهي أنت تعلم كيف حالي، فلي يا سيدي فرج قريب، فيا ديان يوم الدين فرج. هكا خرجنا انا والخوادري، عيطولنا ذاك النهار، جاو ثلاثة، واحد الفقيه من الشؤون الإسلامية والاجتماعية اللي كتواجد داخل المؤسسة ديال زاكورة. خرجونا، لبسنا واحد الدراعيات، لبسنا. قال لي بدا عبد الفتاح: إلهي أنت تعلم كيف حالي، فلي يا سيدي فرج قريب، فيا ديان يوم الدين. صافي مشيت انا كاخويا قرا، حنا خارجين قسما بالله غير نشاط، واحد الورشة اللي خارجين بها غير كمشاركه باش نشاركوا مع المؤسسة ديالنا، باش حنا اللي كنمثلوا زاكوره. ولينا دخلنا بحالنا. كنا كنلعبوا كره كدا، هذا الراديو اللي كيتكيف، اللي كدا شوف الشومبري تعاودو، اللي عشيرتو، اللي ميمتو مريضه، اللي كدا. راك عارف الاجواء د الحبس، ما عندك فين تمشي غير الناب والاناشيد، وكذب عليا نكذب عليك. اللي عنده شي بلايه كيبغي يرسمها في راسو. دازت السيمانه، كيجي عند الموظف العشيه، قال لي فتاح زوين، جاتنا الخوادري، شنو تما الشاب؟ قال لي تجمعوا حوايجكم في الصباح، في العشية باللي راه عندكم transfert. قلت له فين؟ قال لي الرشيديه. قلت له علاش؟ قال لي راه عندكم الامداح النبويه، راكم نجحتوا. اه الشاب، شنو طالع transfert من فاس؟ حماقينا في الطريق، وتهبطني حتى الرشيديه وهي passager ونولي نجي، وشوف فين تخرج لنا عاوتاني. هبطنا لتماك للرشيديه، بقينا معاهم تتغنوا في زاكوره. قالك والو، اتهبط نتوما اللي ممثلين الجهة ديال الرشيد ديال زاكوره. هبطونا للرشيديه، جلسنا 3 ايام 4 ايام في الرحمه، ما تما كاينه الهدايه، الامان. عيطونا، نختصر لكم اخوتي باش ما راك عاود شي راه كلشي عادي. هبطونا، خرجونا، لبسنا الدراعيات، جا وحدين ورزازات تيمثلوا ورزازات، حنا الرشيديه وحدين اللي كيمثلوا طاطا، ما يجي هاد الصحراء. جلسنا تماك، جابوا لنا l'écran، عطاوه لنا عاوتاني، طا ادينا اللي علينا، هما جاو بالوراق، لا اله الا الله كذا، راك عارف داكشي الفقيه، حنا راه غير صوني شوف انا يوصلني. جلسنا، دخلنا لل chambre، شنو قلنا؟ قلت له زوين، الحمد لله لا غير الرشيديه اخويا، باش نوليو بحالاتنا والصيام ورمضان والعادات. كيجيو عندنا بالعشيه عبد الفتاح فائز. قلت له شنو استاذ؟ صحبنا على ال transfert باش رجعوني. قال اجمع حوايجك، راكم نجحتوا، تهبطوا الوطنية راس الماء. يا ويلي، شنو هذا الشيء؟ كنت فقيه vraiment، انا راس الماء. انا حافظ غير واحد اللعيبة كانت عندي في الصوني ديال التليفون فودافون. عاوتاني جبدنا حوايجنا، كنهبطوا راس الماء. راس الماء اول ما كان جديد، راك عارف، كنا في عين قادوس، هزينا البوركايز، هزينا زاكوره، الرشيديه، الرشيديه انا هبط راس الماء. راس الماء عاد كنتحل. هبطنا طاف طاف الطريق والمينوط الصاد، وربي اللي علم بيك، ما نقولكش، قسما بالله العلي العظيم، الله شاهد المالات. دخلنا، الموظفة شافوني مع الموظفات عين قادوس، هما اللي طلعوا من راس الماء. دخلنا لقينا زوقة رئيس المعقل، فينا بن طوطو، مالك كدا، وانت كتشارح في الامداح النبويه؟ ما عارفين خوك، راك عارف les diables المجرم. كما قلت له، راه المنتف خضر وما فيها ما نهضر. قلت له كان جيت نحكي لك راه عقلك يمشي لك. جا بقى تيضحك، جاوبني قال لي وكي جاك عقلي بالبيض مقلي؟ لا جلس تا في شكل. خداو مني attention، كيفاش بن طوطو هابط لهنايا وكذا. ما حنا مشبوهين في المؤسسه، كنديرو شوية وما كنديرو شويه، وهما كيطبقوا علينا العالم، فهمتي؟ سلك زبال بالتاخ. دخلنا لل quartier عاوتاني، قلبونا كذا هادي، دخلنا داونا جناح 5. دخلنا لقينا فواسة، فين اخي بن طوطو كذا؟ الشاهد الدراري، لقينا السي حياشه في quartier، كان معنا في قادوس. فتاح، علاش جابو؟ رانا شاركنا في الامداح النبويه، هبطونا الرشيديه، ودابا راه دزنا راس الماء عندكم. قال لي مرحبا. فيكساونا ال chambre، بقينا. جاوت عندي الوالدة مسكينه، قلت لها، عيطت لها في التليفون، قلت لها راني في راس الماء، راه هبط. جات زارتني، شافتني، جابت لي البون مسكينه مصرفه، اللي كتب الله، ما نقول لكمش. دخلت تما، كان جوينه الدايرين كدا، joint سيفيلي داير جوج paquets ماركيز. صيفطنا كمينة جوينات مع زاكورة ابسط الحشيش. بالليل قالوا لنا غدا عندكم مشاركة د الورشة ديال أمدح النبوية وترتيب القرآن. لبسنا الطراح ديالنا، خرج جاو في العشية حل مع رمضان، جابوا لنا ال traiteur، traiteur حريرة، العصا، الملاوي، ما نقولكش داك الشيء، تبربيش الله، العناية ما تخمخمش. خرجنا جلسنا هكا، المدير الجهوي، المدير الزلالي، كلشي تما. جلسنا، كلشي جالس في كرسي، كلشي كيتسنى، راك عارف. عيطولنا، دخلنا، شافني المدير ديال راس المال المضاف تاع كدا، بخير؟ مزيان مزيان. ما صيفطونا معين قادوس، ضربنا زاكورة ولا شهر راس الماء، كيعرفونا موظف. ملي شافونا مشاكين في الامداح النبويه، داخو، ويلو ولا بنطاطا وكدا، ولاو لنا فقيا. كنت كنضحك. دخلنا. صافي دينا اللي علينا، جا واحد الناس دينا، ما نجحناش. الناس جات من سانطرال، من العرجات، من خريفره، من موطيطه، من الغرب، سوق الارباع، سد فيلاج، كلشي مشارك تماك، كلشي جابوه لتما. جات وقيته ديال الفطور، وقيته الفطور حطوا لنا الحريره، العينة، انا قلت لكم العينة يا الله التبربيش. كانوا معايا واحد الزيتونيين اللي كيجيونا تا هما شي السابيه وجلسوا معنا في الطبلة، موظفة صحابي كانوا صغار مني اللي كانوا كيدوزوا 16، جاو فطروا معايا، جاو فتاح، بقاو تيعاودوا لي، قالوا فتاح انا اللي كنت كتهبط للشعبة تلعب كره كتغوت كنهربوا، قلت لي واحد النهار جيت تسخر لي وشيرتي عليا، بقيت نتعاود معاه، مازال صغير عليا، برومو شوية طايح. فطرنا سالينا رجعنا لل chambre. شنو داروا لنا داك ال deux couches النهار الاول مورا العيد؟ دزنا في الامدح النبوية، غدا اجا فتح مازال transfert. هما كيحاسبونا، شنو نقول لك، شي حاجة قديمة دوزناها في عين قادوس، راه يجيبوا الجوانات الحشيش يرونوا لنا كذا. هادشي راه مازال عندي في واحد الحلقات اللي غنقول لكم واحد اخرين. هزونا صافي من تماك رجعنا للرشيديه. الرشيديه جلسنا واحد، شنو نقول لك، واحد 7 ايام تماك، بقينا كنطالبوا في ال transfert ولا هزونا الورزازات. ورزازات جلسنا تماك، دخلت الورزازات ديك الساعة المونديال النصيري، المونديال ديال روسيا، نبدا تما كنتفرج. واحد الحمق مسكين مكريزي كيقول الدواء مدمر، ود بنيكس ما عندوش، ود بنيكس هو ما عندوش مسكين ما ياكل. دابا تماك البياصات الشوايه الحديد، هو كينعس السفلي كينعس الفوقي، تنهبط للسفلي. حنا في الزليليك عندنا عادي تبادل انت ويا بنادم البلاصة تماك، انا ما عارفش. تبادلنا في الصباح، جا الموظف قال لي نبدل الدوس، قال لي اجي انت خرج عندك الكاشو. قلت لي كيفاش؟ قال لي علاش بدلتي البلاصة؟ اويلي واش شاف، خرجوني بدلوني من البيت. قلت لهم انا ما عارفش يا استاذ وكذا. وفعلا غلط اول مرة ماشي الحبس وغير دايز passager، داروا معايا زوين، غير فيكساوني البيت واحد اخر. مشيت تما جلست هادي، تعطلنا طالبنا بالطلب الترحيل رجعوا، قلت لي شهرين انا ونخرج بحالي، علاش نجلس تماك؟ رزقي في زاكوره كلشي تماك، وجلست نتقطعو. وزاكوره كازا كيعبدوها، ضاع داكشي الهنود، ما نكذبش عليك حق الله الدمار. هزونا زاكوره، تفاجأت عليا خوت، لقيت الوالدية مسافر لي الصرفار، دخلت للبيت هاك نتا هاك نتا، ما بقى لي حبس، كلشي كيبان لي وطا. صافي فرقت كلشي كلشي، بقيت في ال chambre تريني شوية مع شوية ديال الدواء، تابزت دخلت لل cachot كنجيبها مع la classe نيشان. عبد الفتاح فائز، قلت له شنو؟ قال لي عندك la classe. ديك النهار ما عرفتش انا عندي la classe، خويا في السفلي. عيطت قلت له راه la classe وكذا، قال لي غدا هبط لعندي. كنت في الصباح لبست حويجاتي، دوشت بالليل، حسنت بالليل، هبطت عند خويا في الصباح، بس عنده البيت، بقيت كنشوف فيه، راك عارف دموع الحرج، مزوزين عقوبة وما دايرين والو، ربي اللي عالم بينا. هادشي كنقول لكم من القلب بلا ما نزيد واحد الهضرة بزاف وما نكثر لكم في الموضوع. الدموع بداو، خويا كيتغرغر، قال لي الحياة مرة ماشي جوج، خرج تهلا في راسك، عيش اللحظة، تهلا في والديك، دير عقلك. تيهضر معايا واحد الساعة تيعطيني الموظف، قال لي زيد تفرج. بقيت كنشوف فيه هو تيشوف فيا، الموظف قال لي زيد، درت هكا. هو مسكين، راك عارف واحد الانسان اللي تيكون هو راه عارفك تتشوف فيه وما باغيش يدور، ماشي. تنشوف فيه ما لقيتش الجهد، مانيش شي حكم غير حكم الله، والعبد كسبب حاكم علينا. بلا خوك داك الساعة خصو يبقى في المؤسسة وانت غتخرج. صافي داز، زيت الفازة ديالي، دزت عند المدير مزيان كي داير بخير، قلقني قال لي شنو كيديروا لداخل؟ قلت شنو يديروا؟ وغيرك خطأ أستاذ، العقارب تيدخلوا علينا، الماء كنهودو كنسقيوه بالصبا قسما بالله، هود الماء هود الكور ceinture عمر 5 د البواده د الماء ما كاينش كاع. قلت له هاكا، وصاحبو شي شكام اللي انخرج اجي يقول لي شنو كدا، نقول له هذاك راه فريا. انت مطبق معايا ال service، انا نطبق معاك ال service، نمشي حباش جديد، فهمتي؟ السيد كمدير كيقلقل فيا، وقيلا انا حبسو، حبس اللي ضارب، انا نقري انا شنو كيدور في ادارة السجون. صافي تسنيت 10، تميت خارج الحبس، ما لقيت، ما عرفتش الطريق، بقيت غادي غادي تنقول شنو هادشي، شنو كدا، غادي تخش في الكودرون، شير الطاكسي، الطاكسي كتديك لأي بلاصة ب5 دراهم، فين ما مشيتي ما ب5، ما عندهمش ال compteur. كنركب في الطاكسي، قلت له المحطة، وصلت المحطة، شديت التليفون عند الناس: الو امي الوالدة، كي دايرة؟ بخير، لاباس عليك؟ خرجت الوالدة، راني كذا. خرجت من 7 الصباح، مشيت قطعت الورزازات، مشيت الورزازات وليت قطعت الفاس، كنوصل الى حتى 4 الصباح. تلقاني الوالد ديالي والوالدة، الوالد ديالي الله يرحمه، الوالد تنقول لراجل الخوات ديال الوالد: خوتي بخير في الكار؟ عنقوني، فرحوا بيا ولاد حومتي. هبطت للدار، جلست، راجعت راسي، لقيت راسي انا اللي غلط، لقيت راسي انا اللي حاشي في واحد الميدان اللي هو ماشي ميدان ديالي، اللي ما يوصلنيش لواحد الطريق اللي هي باغية انا ومزيانه. وكنبغي نوضح لكم خوتي احبابي، الاجرام، احنا راه عارفين الفقر، عارفين بلاد مدمر، الله يحسن العوان، عارفين واحد عنده الفلوس تيجي عند واحد تيقول له راه ما دير عقلك، انت كذا كدير فريه، ولكن هذاك راه مدمر تا هو مسكين ما عندوش، كون كان عنده تا هو ينصح واحد اخر. القوي كياكل الضعيف، تخرويض، الصفا ما كاينش، وما باغيين هادشي. وكنوضحوا لاي واحد، اي مسجون، الله يفاجئها عليه، يطلق السراح، الله يخليكم ميمتكم. القصة ديالنا كتسالى مع دليل السجين، وكنحييكم وتسناو القصة ان شاء الله اللي قريبه تكون قصة ديال اللي عشنا فيها بزاف في عين قادوس، ديال الترويج المخدرات داخل المؤسسة وداخل الزيارة 2013. و spécial dédicace كاع السجناء المغرب من A تا Z، 83 حبس عندنا في المغرب. وكنحيي ال fans ديالي خوتي، واللي بغى شي حاجة يقيدها ولا يديرها في شي commentaire باش نعرف انا واش هذا لقى الاعجاب من ال fans ديالي بزاف، ولا كنت انا غلط في شي حاجة ذكروني بها.